أعظمك يا رب لأنك نشرتني ولم تشمت بي أعدائي. يا رب إلهي استغثت بك فشفيتني. يا رب أصعدت من الهاوية نفسي، أحييتني من بين الهابطين في الجوع. رنموا للرب يا أتقيائه واحمدوا ذكر قدسه، لأن اللحظة غضبه حياة في رضاه. عند المساء يبيت البكاء وفي الصباح أترنم. وأنا كنت في طمأنينتي لا أتزعزع إلى الأبد. يا رب رضاك ثبت لجبلي عزا. حجبت وجهك فصرت مرتاعا. إليك يا رب أصرخ وإلى السيد أتضرع. ما الفاعل من دمي إذا نزلت إلى الحفرة؟ هل يحمدك التراب؟ هل يخبر بحقك؟ استمع يا رب وارحمني يا رب، كن معينا لي. حولت نوحي إلى رقص، حللت مسحي ومنطقتني فرحا، لكي تترنم لك روحي ولا تسقط. يا رب إلهي إلى الأبد. آمين. الله
الإصحاح الثاني بدءا من العدد 8. وكان في تلك الكورة رعاة متبدين يحرسون حراسات الليل على رعيتهم، وإذا ملاك الرب وقف بهم ومجد الرب أضاء حولهم، فخافوا خوفا عظيما. فقال لهم الملاك: لا تخافوا، فها أنا أبشركم بفرح عظيم يكون لجميع الشعب، أنه ولد لكم اليوم في مدينة داود مخلص هو المسيح الرب. وهذه لكم العلامة: تجدون طفلا مقمطا مضجعا في مزوده. آمين. تفضل. كلمنا يا رب كلمة حياة فتحيينا. استخدم عبدك يا رب ليعلن حق الإنجيل، وهيئ القلوب لسماع الكلمة والعمل بموجبها، باسم الرب يسوع المسيح. آمين. من كم يوم نزلنا مشوار، يمكن المنطقة اسمها روتشستر، ما بعرف كثير المحلات، بس كانت الزينة حلوة كثير. مظاهر الفرح مالية البلاد. نشكر ربنا لأجل الفرح ولأجل عيد الميلاد. زينة بالشوارع، زينة بالمولات، زينة بالكنائس، زينة بكل مكان. تفتح الراديو بيطلع لك ترانيم، تفتح التلفزيون بيطلع لك أفلام عن الميلاد. في رسالة فرح، في رسالة سلام، في رسالة محبة. ونشكر ربنا أنه بدأت الطقوس والأفراح على بكير من أول الشهر. عندنا ببلدنا نبدأ مأخرين شوي. الأمر الحلو يا أحبة في الأجواء الميلادية اللي مليانة فرح وسلام، الأمر الحلو اللي بيشجعنا إنه اسم الرب يسوع المسيح ممجد ويعلن بكل جرأة بكل الاحتفالات، بغض النظر عن المحتفلين. في أنواع مختلفة من اللي عم بيعيدوا واللي عم يحطوا مظاهر العيد. ممكن بعض الناس بتحب المشاركة بالعيد دون إيمان، تعمل شجرة والهدف إنه تشارك بالعيد بس ما في إيمان حقيقي. في البعض بيستعملوه كتجار لحتى يكون موسم العيد ليشتغلوا بزين المحلات لحتى يشتغلوا أكثر. وفي مؤمنين حقيقيين يبتهجوا وبيفرحوا بالعيد وبيزينوا وبيكون فرحهم حقيقي نابع من القلب. ولا تنسوا بهالعجقة كلها إنه في ناس عم بيعانوا من الحروب، وعم بيعانوا من الاضطهادات، وعم بيعانوا من الفقر، وفي ناس عم بيعانوا من الثلاثة مع بعضهم: فقر وحروب واضطهادات. ما تنسوهم، شاركوهم بفرحة العيد بأي شيء فيكم تقدموه. بالمقطع اللي قريناه يا أحبة بشر الملاك الرعاة وقال لهم: ها أنا أبشركم بفرح عظيم. عنوان عظتنا لليوم: ها أنا أبشركم بفرح عظيم. هذا هو العيد، هي رسالة العيد: فرح، محبة، سلام. رح نتبع ونتأمل هالفرح العظيم بثلاث أفكار رئيسية: فرح بالوعود، وفرح بالمولود الموعود، وفرح إلى أن يعود. الفكرة الأولى: فرح بالوعود.
النبي الإنجيلي، طبعا إنجيلي مش طائفته إنجيلي، هو كان أشعيا، ما كان في طوائف وقتها، بس لأنه السفر تبع أشعيا كثير استخدم واستشهدوا فيه بالعهد الجديد، فصار يسموه النبي الإنجيلي. بيقول بأشعيا 9: الشعب السالك في الظلمة أبصر نورا عظيما، الجالسون في أرض ظلال الموت أشرق عليهم نور. أكثرت الأمة، عظمت لها الفرح، يفرحون أمامك كالفرح في الحصاد، كالذين يبتهجون عندما يقتسمون غنيمة. بالعدد 6 بيقول ليش الفرح سبب؟ لأنه يولد لنا ولد ونعطى ابنا وتكون الرياسة على كتفه ويدعى اسمه عجيبا مشيرا إلها قديرا أبا أبديا رئيس السلام. نعم، غيرة رب الجنود تصنع هذا. الشعب السالك في الظلمة أبصر نورا. النور الحقيقي كان آتيا إلى العالم. مين النور الحقيقي؟ هو الرب يسوع المسيح. هو اللي بدد الظلام، هو اللي نهى دور الخطية بحياة الشعوب، هو اللي أعطانا فرصة لكل واحد بيآمن فيه إنه تمحى خطاياه وبيعطيه قوة ليتغلب على الخطية. ظهر النور الحقيقي. أكثرت الأمة. الوعود اللي قريناها بأشعيا بيقول له أكثرت الأمة. شو أكثرها؟ عم بيأكد الوعد لإبراهيم، قال له نسلك بيكون كرمل البحر. أنت تكون مبارك وسبب بركة لكثيرين لإبراهيم، ونسلك مثل رمل البحر. وين النسل الإبراهيمي؟ نحن كنيسته، رح يدلوا المؤمنين ليوم مجيء الرب يزداد عددهم ويصيروا كرمل البحر. أكثرت الأمة، عظمت لها الفرح بولادة الابن، بولادة المخلص، بولادة اللي اسمه عجيب مشير إله قدير أبا أبديا رئيس السلام. ولادته هي سبب الفرح، هو اللي بيعطينا الفرح الحقيقي. أشعيا 7 بيقول ولكن يعطيكم السيد نفسه آية، هل عذراء تحبل وتلد ابنا وتدعو اسمه عمانوئيل، أي الله معنا. نعم، الله ظهر في الجسد، هو الآية. يعطي السيد نفسه آية، هو الآية، هو الأعجوبة. العذراء تحبل، المولود منا هو القدوس. شو يعني القدوس؟ يعني هو الله، هو الله الظاهر بالجسد. عمانوئيل، يسوع الله معنا. هو المخلص، هو ابن العلي يدعى. هي الوعود الموجودة. حتى الملاك اللي اجى بس بشر العذراء المباركة شو قال لها؟ الروح القدس يحل عليك وقوة العلي تظللك، فلذلك أيضا القدوس المولود منك يدعى ابن الله. القدوس، الله تجسد. نبوات كثيرة يا أحبة، عهود كثيرة عن الفرح وعن تبديد الظلام بالنور. أيام فرح عظيم جاي، أيام حصاد، أيام نصر. والسبب عمانوئيل، الله معنا، ولادة المخلص. المخلص له صفات. يخبرنا زكريا بيقول ابتهجي جدا يا ابنة صهيون، اهتفي يا بنت أورشليم، هو ذا ملكك يأتي إليك، هو عادل ومنصور ووديع. صفات الملك اللي جاي ربنا يسوع المسيح. الملوك عادة بيجوا على أحصنة، بيجوا بعد حرب،
بعد ما يسيطروا على الوضع، يسوع المسيح أبى، إجا وديع، دخل أورشليم على أتان مش على حصان. المسيحية اليوم انتشرت بالعالم كله برسالة محبة، بسلام، بفرح، لا بسيف ولا بقوة ولا بسيطرة، برسالة حب. والناس تجاوبت مع الحب وآمنت بالرب يسوع المسيح. أشعياء 40 بيقول لنا: على جبل عال اصعدي يا مبشرة صهيون، ارفعي صوتك بقوة يا مبشرة أورشليم، ارفعي ولا تخافي، قولي لمدن يهوذا هوذا ملكك. نبوات وعهود كثيرة يا أحبة بالعهد القديم، كلها بتشهد عن الطفل اللي بده يجي، عن الملك اللي بده يجي، عن الفرح، عن النور، عن السلام. فرح كبير بالوعود الإلهية. الفكرة الثانية: فرح بالمولود الموعود. فترة الميلاد شفنا حركة ناشطة جدا جدا للملائكة عم تحمل بشارة. ملاك يبشر زكريا بيقول له: طلبتك مستجابة، طلبتك سمعت، الإصابات ستلد ابنا وتسميه يوحنا ويهيئ الطريق أمام المسيح. ملاك ثاني جبرائيل يبشر العذراء المباركة، بيقول لها: وجدت نعمة عند الرب وإنك ستحبلين وتلدين ابنا وتسميه يسوع. يسوع يعني الرب يخلص. ملاك ثاني وقف بالرعاة وقال لهم: أنا أبشركم بفرح عظيم يكون لجميع الشعب، ولد لكم اليوم في مدينة داود مخلص هو المسيح الرب. جمهور من الملائكة رافقوا وعم بيصرخ وعم بيرنم: المجد لله في الأعالي وعلى الأرض السلام وبالناس المسر. السماء كلها يا أحبة هللت وفرحت بميلاد الرب يسوع المسيح. وهالبشرى السارة نقلوها الملائكة، رسل السماء نقلوها للناس. والمغزى منها: سيولد أو ولد المخلص. المخلص الله يتمم خطة الفداء للجنس البشري. ولد مخلص البشرية يسوع المسيح. السماوات كلها تهللت، حركة عجيبة. كنا نسمع كل 100-200 سنة أو أكثر ليرسل أو ترسل السماء ملاك، بينما بفترة يسوع المسيح ملاك من هون وملاك من هون. السماء كلها انشغلت بولادة الرب يسوع المسيح. سمعان الشيخ أوحي إليه بالروح القدس أنه لا يرى الموت قبل أن يرى مسيح الرب. وقت شاف الرب يسوع المسيح داخل على الهيكل أخذوا على ذراعيه وقال: الآن أطلق عبدك يا سيد حسب قولك بسلام، لأن عيني قد أبصرتا خلاصك الذي أعددته قدام وجه جميع الشعوب، نور إعلاني لمين؟ للأمم. خلاص الرب المخلص يسوع المسيح للكل. النبي حنة كمان بروح النبوة، حنة بنت فنوئيل، وقفت تسبح الرب وتكلمت عن يسوع مع جميع المنتظرين فداء أورشليم. السماء تهللت بمجيء وولادة الرب يسوع المسيح، بس البشر كانوا قلال. البشر يلي عرفوا بالرسالة يلي فرحوا فيها كانوا قلال.
يمكن الرعاة مع مريم ويوسف، مع اللي كانوا حواليهم بالمغارة، مش أكثر. العهود تمت، كل شيء انوعد فيه بالنبوات والعهد القديم والنبوات اللي بتحكي عن يسوع، كل العهود تمت بولادة الطفل الموعود يسوع المسيح. الفكرة الثالثة، فرح إلى أن يعود. هالاحتفالات اللي عم نشوفها وهالبزخ وهالصرف وهالفرح العظيم، هل بحق لنا نفرح؟ سؤال. هل المناسبة مستاهلة إنه نعيد ونفرح؟ رح نتأمل فيها. يوم عظيم، يوم ولادة المخلص. ليش؟ لأنه البشرية كلها يا أحبة بحاجة لمخلص. أصعب شعور بيحمله الإنسان هو الشعور بالذنب، ذنب الخطية. بيقولوا إنه حتى المجرم وقت بيروح على المحكمة وبينحكم عليه بيتقبل الحكم بطمأنينة وبراحة. ليش؟ لأنه بيشعر إنه رح يدفع أجرة خطيته، لأنه هو حامل الذنب. نشكر رب يسوع المسيح يلي دفع الأجرة عنا، يلي مات على الصليب بدالنا، يلي تجسد وعاش حياة الطاعة وصلب وتمم خطة الفداء ليفدينا، لحتى ما ندفع نحن الثمن، دفعه هو بدالنا. أخذ استحقاقنا اللي هو أجرة الخطية الموت، وعطانا استحقاقه لأنه هو ما عمل ولا خطية، عطانا استحقاقه الحياة الأبدية. في أعظم من هيك؟ بحق لنا نفرح؟ إيه، بحق لنا نفرح. بحق لنا نفرح ونعيد، لأنه حررنا من الخطية، محى ذنوبنا، محى خطايانا، وعطانا قوة وعطانا قدرة لنقدر نقول للخطية لا. طبيعتنا الفاسدة اللي فينا غيرها، ولدنا من جديد، عطانا طبيعة جديدة، عطانا قوة جديدة نقدر نقول للخطية لا. نقدر نتغلب على الطبيعة الفاسدة الموجودة فينا، عن محبتنا للعالم، على الشهوة الغلط يلي فينا للعالم وللأشياء الفانية اللي بالعالم. بحق لنا نفرح، بحق لنا نفرح كثير يا أحبة. بيقول كل اللي ولدوا، كل اللي آمنوا بالرب يسوع المسيح أعطاهم سلطان. صار عندنا سلطان، صرنا أولاد الملك. بحق لنا نفتخر؟ نعم، بحق لنا نفتخر. كل واحد ووحدة منكم يا أحبة آمن بالرب يسوع المسيح هو أمير، ملك، الملك بحق له يفرح، بحق له يعتز، بحق له يعلن أنا من أتباع الرب يسوع المسيح بكل جرأة وكل فخر، لأنه صار له سلطان، صار له ميراث حياة أبدية. بالولادة الجديدة يا أحبة صرنا خليقة جديدة بالرب يسوع المسيح. الأشياء العتيقة انفضت. ما بقى ندور على ماضينا، ما بقى ماضينا يشكل عبء علينا. شو كنا سابقا بهمنا بعد الولادة شو صرنا، نقبل بعضنا البعض. كل الوعود اللي بالإنجيل يا أحبة مش لكل الناس. اطلبوا تجدوا، اقرأوا يفتح لكم، إذا بتدققوا قيلت للتلاميذ. إن كنت تلميذ، إن كنت تلميذة للرب يسوع المسيح، الوعود لك. كل العهود، كل الوعود بالفرح، كل الوعود اطلبوا تجدوا،
اقرأوا يفتح لكم، ها أنا معكم كل الأيام وإلى قضاء. كل وعود الكتاب المقدس للمؤمنين. بحق لنا نفاق؟ بحق لنا نفاق. وقت تاخذ قوة وتولد من فوق وبتبتلي من الروح القدس بتصير مثمر بحق الرب. فيك تخدمه. كلنا وبصلي من كل قلبي يكون كلنا موجودين نلتقي سوا بالملكوت. قال يمتاز نجم عن نجم بالملكوت بالمجد. شو بده يمتاز؟ واحد طويل، واحد قصير، واحد اشقر، واحد لا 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 لا، بعدد الاشخاص يلي بشرهم بيسوع ابنه. هي اكاليلنا، هي الاشياء التي لا تفنى، هي الاشياء اللي بناخذها معنا للسماء. يمتاز نجم عن نجم. قديش خدم الرب يسوع المسيح. مقاييس مختلفة عن العالم. على العالم، بالعالم قد ما عندك ناس بتخدمك انت عظيم. بالملكوت قديش انت بتخدم ناس انت العظيم. مفهوم مختلف. الرب اعطانا اياه بميلاده. صار لنا الشرف انه نكون كلنا سوا اعضاء عائلة الرب يسوع المسيح. اعظم لقب واعظم شيء بحبه بنقول اخ، اختي، اخي. صرنا عائلة واحدة، عائلة الرب يسوع المسيح. في اشرف من العائلة، في احلى منها. بالمستقبل قال سندين الملائكة الساقطين. رح نكون معه بالمجد، وقت يجي بسحابة بالشكينة رح نكون مرافقينه، وقت بدين البشرية رح نكون قاعدين معه عم ندين البشرية معه. مكان الشرف، مكان العزة إلا صار في عنا قوة يا أحبة لنعمل الأعمال الصالحة. ما في حدا بيعطي من أعوازه إلا اللي مليان بالرب يسوع المسيح. يلي بيعطي اللي زايد عنه هذا مش عطاء، هذا زايد، عم يعطي من الزيادة. بس اللي بيعطي من الاحتياج هو العطاء الحقيقي. ما فيك تعطي من احتياج إلا إذا كان قلبك مليان بالرب يسوع المسيح. بيقول عنا صرنا أحباء، صرنا مباركي الرب، صرنا جنسا مختارا، أمة مقدسة، شعب اقتناء، كهنوت ملوكي. ما في أشرف ولا أعظم من هالمكانة اللي صرنا فيها إن كنا في المسيح يسوع. أنتم نور العالم، أنتم ملح الأرض. يا رب هالقد شايفنا أنت النور الحقيقي، وشايفنا نحن نور العالم، لأنه بنستمد نورنا منك، لأنه بنعكس محبتك للبشرية. شايفنا قدرانين نحفظ العالم مثل ما أنت حافظ الكون بيمينك. إيه، أنتم ملح الأرض. صرنا أواني للكرامة، صرنا أواني للمجد، لأننا متحدين بالرب يسوع المسيح. قوتنا نستمدها منه. فبنشوف حالنا ما بنتكبر على غيرنا، ما في شيء منا. كل المجد بيرجع له وحده، لأنه غير قلبنا، لأنه أرسل الروح القدس وسكن بقلبنا، لأنه خلقنا خليقة جديدة، لأنه غيرنا. صرنا وصرنا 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 آنية للكرامة للمجد. صرنا نافعين، صرنا مثمرين بحق الرب. إذا النبي المجد بيرجع له وحده. صرنا محفوظين بيد القدير، محفوظين. ما في حدا في يأثر علينا،
محفوظين. لا يستطيع أحد أن يأخذ من يد أبي شيء. لا تخاف يا مؤمن، افرح بالرب رغم الظروف الصعبة، رغم الضيقات. تعرفوا حسب خبرتي الضيق بيفرز الناس وبيقرب قسم كبير من الرب أثناء الضيق والضيقات. الخطر أثناء أوقات الراحة. الخطر الحقيقي على الكنيسة أثناء أوقات الراحة. بينسوا الرب، وبينسوا إنه الفضل بالسلام والأمان بيرجع له. الله يحمي هالبلاد من الحرية الموجودة فيها. أنا مش خايف. كنت خايف لما يحكوا لنا في كنايس للمثليين، هي مش كنيسة. في كنايس كذا وكذا، هي مش كنايس. الكنيسة الحقيقية بعدها موجودة بهالبلد. المؤمنين الحقيقيين بعدهم موجودين. كل ما عم تزداد معرفتي بالمنطقة عم بعرف إنه في مؤمنين حقيقيين، في كنيسة ثابتة حية، أبواب الجحيم لن تقوى عليها. وإذا الكنيسة بهالبلاد بقيت قوية، هي البلاد مركز الإرساليات. هالبلاد مركز قوة المسيحية. بس تبقى الكنيسة ثابتة على الإيمان الصحيح، رح تبقى المسيحية بكل العالم قوية وثابتة. رب يثبتها ورب يبارك البلاد ويبارك الخدمة فيها ويبارك كل كنيسة ترفع اسم الرب يسوع المسيح وبتمجد اسم الرب يسوع المسيح. بحق لنا نفرح يا أحبة، بحق لنا نعيد. نعم بحق لنا، وألف مرة بحق لنا نعيد، لأنه إلهنا حي، إلهنا فدانا المخلص. الوعود كلها تحققت بالطفل الموعود، وإجا مخلص البشرية يسوع المسيح. رح تبقى كنيسته فرحانة إلى أن يعود. آمين. أشكرك يا رب لأنه في ملء الزمان أتى يسوع المسيح مخلص البشرية. أشكرك يا رب لأن كل من يؤمن به ينال الخلاص وينال الحياة الأبدية. باركنا يا رب في هذا الصباح، بارك كل تأثير لهذه الرسالة في القلوب ونفوس الأحبة، وأعطنا دائما أن نعيش كما أنت تريد، بملء الفرح، بملء المحبة، بملء السلام، ونعلن للعالم أننا أتباع الرب يسوع المسيح. نحمل بشارة: آمن بالرب يسوع المسيح فتخلص، لأنه وحده هو الطريق والحق والحياة. آمين. ما في الدنيا
ربنا يسوع نشكرك من أعماق القلب لأنك أنت فرحنا، أنت مصدر فرحنا يا رب من الداخل. أنت أعظم، أنت أروع ما في الدنيا يا رب، أنت أعظم شيء في الكون اللي قدرنا يا رب نتعرف عليه. شكرا يا رب لأنك بنورك أشرقت في قلوبنا يا رب لكي نرى نورك، لكي نراك يا رب في جمالك، في قداستك، في عملك، في كل شيء يا رب. نشكرك لأجل كلمتك. ساعدنا يا رب لا ننحني أمام صعوبات الحياة، لا ننكسر يا رب أمام تجارب الحياة، ولكن يا رب نرفع رؤوسنا في شخصك لأنك أنت قوتنا، أنت ملجأنا، أنت يا رب الذي تحيينا من جديد. أنت بالروح القدس تسكن فينا يا رب لكي نعيش لك. اجعل عيوننا دائما نحوك، اجعل عيوننا يا رب دائما مركزة على شخصك، عالمين بأننا يا رب أصبحنا أولادا لك إذ ندعوك أبانا الذي في السماوات. نشكرك سيدنا رب لأجل رسالتك. ساعدنا يا رب لكي نتمسك في شخصك ونفرح فيك لأنك أنت مصدر الفرح الحقيقي. باسم الرب يسوع المسيح نسأل، آمين. ولنا نحمد ربنا يسوع المسيح ومحبة الله الآب وشركة الروح القدس تكون معنا جميعا وتدوم فينا من الآن وإلى الأبد، باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد، آمين.